يا على ساروت قداش قفل ديال Samsonite. صبحنا على الله، راه الصباح هذا. خدمنا بكري، دابا حال لقى نص نهار، والنص نهار ثاني امتى غنحلوه؟ حل انت المعلم مالك؟ وتحل حل الباب. يدير يا بسم الله يا فتاح يا رزاق. ها المعلم دخل معاك بالله. دابا هذا بيع وشراء، هذا الاول في رمضان وعندنا بوري direct للحانوت. واشنو بغيتي نديرو وليدي؟ direct اش؟ فين بغيتي نمشيو؟ نمشيو ل la plage؟ نمشيو نعومو انما هو. ونعسو شوية، باقي فينا النعاس، وزيدون راني معمش. معمش وسيدي، العمش عاد الفهامه، الناس اللي كيفهموا العمش راه رزق. اي رزق على هاد القبال، دوك اللي لاباس عليهم، اللي عندهم الفلوكات والباطوات والبورطابلات والديور، معمشين كثر مني ياك. هي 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 هي، العمش كاع فيها الفوائد وانا ما فراسيش. ومنين عمش هكا؟ يا ربي اتعمشني وقلت البوماده ورزقني من عندك يا كريم. هو الموت شي ناس في هاد الشهر ديال رمضان ربي غيسد ليهم العينين والودنين وغيذكرم ليهم القلالف. يلا يا كريم يا علي يا ربي الهلا تلاقيني في هاد الشهر المبارك مع الناس المقطوعين. معلم هادي جبالك direct الصباح في الاول في رمضان 1-0. ولا لقيت شي مقطوع راه ودع. اسي تسحبني انا ساهل لي، وانا غنوريك الشنطة. يلا. غنوريك اش غندير ليه. يلا. انت لا تبقاش دير لي كاين لما وقف هذا شهر رمضان شوية كنكون مزكرم. هو دابا انما هو تا ديما خدام مع جنون. وغنبقى مع جنون والربع عندي مع جنون. ايوا سي ملي تا خدام مع جنون دابا في شهر رمضان الجنون انما هو كيكونوا مسلسلين. ايوا علاش حال مع الصباح؟ كي جيتك طيتها لي في القلب. 1-1. وبقى تدي الصرف الناقة، بقى ما تفرحش، ما عمرك تطبق الفرحة. ماتش راه طويل، خاصك النفس طويل، هادي خاصك تفهمها. حقا المكي الجنون كيكونوا رابو في رمضان، ولكن انا ما كنكونش رابو، انا كنكون permanence مع العفاريت بحالك كي جيت كالموت. هادي غادي ندير 5-0 معلم. انما ولا كان شي عفريت راه هو انت، ولا كان شي واحد خدام مع جنون هو انت، بغيتهم يضربوك. بسم الله الرحمن الرحيم، الجنون على الصباح، بنادم خارج مخلوع وكتزيدوا تخلعوه. صباح الخير اختي يا قوته. شي باريزيانات عاوتاني نسيطروا بالحليب ولا يطرو؟ علاش بنت لك كنمضغ كناكل رمضان؟ ايه حقا نسيت رمضان هذا. صباح الخير مامازيل يا قوته. انما هو فين غادا هاد الصباح؟ ناري خوتي على هاد الدرب الصقاع والتبرقيق على النبوري. انا ريتهم ما ترقدوش، حاضين اللي طالع اللي هابط، خلوا الدريه تمشي لغراضها. والله العظيم كون ما كان هاد النهار كبير عند الله تنهبط ندير لكم فضيحة. طلعوا عليا انت. وين عزيزه؟ صباح الخير. واش مبروكه، الله يدخل عليك هذا رمضان باللي بغيتي. انتم تخلوا شي واحد يعقل على شي عواشر ولا على شي رمضان. مالك رجعتي؟ اختي خفت، الدنيا خاوية كتصفر، ما قدرتش نمشي بوحدي. ويلي ويلي ويلي، ما عندك علاش تخافي، الموت وحدك. انا غادي اختي العزيزة نوصلها هنايا، ها كوني هانيه. معلم ها انت شوف، انت قابل تستافد ديال الياقوته وانا غادي نوصل السلعة. دوز قابل خدمتك، دوز قابل خدمتك، انا غادي نوصل السلعة وانت قابل الياقوته. انا غادي نوصلها. ماما زيل عادوا علينا، عاشوا فينا وحنا موجودين، انا نوصلك. اي والله كثر خيرك السي المكي. اسمح لي راه كان صباح طالع لي الدم مع المرض، الله ما خفاك شي والسكر. اسمح لي الله يكثر خيرك. سيري مع باك المكي، سير. با المكي؟ ها هو غادي يوصلك. شنو هو؟ باك المكي؟ لو جدك المكي هذا باك المكي ولا طويس؟ سيري الله يعاون العونات. طلعي طلعي بنات ساره، انا راه مفيق عزيز كيديك مزيان تبارك الله. كاع وصلنا لهاد الهضرة. انت من عزيزي فؤاد هذاك حماته على راسو عاد يوصلني انايا. عرفتي شنو غندير؟ غنمشي عند عبدو حيت هو الصحيح في الدرب ولا غيوصلني. كرها كنضحك معك مامازيل ياقوتة. بقى تقلقت انا شوية، انما بقى حيت قلت لك هذيك عزيزي با المكي، هاو لباك المكي. قول لك اخويا المكي، قول لك ميكي عيني انا نوصلها والله تنوصلها. زيدي قدامي. يلا با ميكي. يلا زيدي قدامي. يلا. الصباح يصبح وانا نصوم بلا سحور، درك انا صايم بلا سحور. ها وراك انت ما بغيتيش تفيق، عينا معاك نوضو فيك نجرو ياسمين تجر انا نجر نعيط حتى ديك ياقوت اللي ما كتحملكش، قلتي انت ما كتحملكش جوج الصندالات باش شيرات عليك باش تفيق، ما بغيتيش. انا ما بغيتش نفيق درك، انا درك نصوم دابا اليوم نصارني زرقين لاصقين مع بعضياتهم هك، انا درك نصوم انا بلا سحور ياك كون بغيتي. انت صبحتي طبيب كاع ومصار نتلصقوا. سير قول اعوذ بالله من الشر الرجيم، فضحتينا الناس غيضحكوا علينا. راه النهار الاول هذا الناس راه كيصبحوا فيه فرحانين، سير توضا وصلي وقول اعوذ بالله من الشر الرجيم. كونوا فرحانين. ايه. وانت شكون اللي خاصو فرحانة ولا انت؟ شكون اللي ضرب زبدة البارح ديال البطبوط؟ ها المسمن، ها البغرير، ها الشباكيه، ها المخرقه، ها سلو. انا ري خويتي، انا ريشت الراجل سير كيعد لي على الصباح وبصحتي خويا براحتي. شكون كيعجنوا لكم وشكون كيتختخ ويمد لكم ويعطيكم؟ شكون؟ ياك. انت؟ ها. انت تضربي غلقه وانا لا. كيفاش ضربي غلقه وانا لا؟ انت تصبحي صايمه مسحره وانا صايم كرشي زرقاء. ها ويلي على بوك كرش غيفضحني. وسير سير نوح لي سير. هذه هي تيسلامي تا العزيزة. وسير لي ونوح. ياك. هذه هي تيسلامي. سير ندبكي. وجينا حقيقتك، هذه هي حقيقتكم ياك. الناس كتصوم رمضان باش دير الحسنات وانتم ديروا السيئات. انتم تصوموا بالسحور ولا بلا سحور. هذا ماشي ظلم عباد الله وعدوان. غير السوية غير السوية، مالكم مالكم ياك بغيتو غير تسكيو وتنظموا دابا توسكيو من النوبة ولا زربع على الصلاح المغرب باقا ما دوات باقا. وهي هز غير سر بيديك وسيدي ساعة هادي وانت تكتبها في شكاية. هادي السكاية هادي راه قصة قال لك السكاية. وزيدون انت الاول كاع اش بغيتي؟ يلاه علاش كتقلب؟ يلاه اش باغي؟ بغيتك تكتب لي شكاية. ايوا قولها من الصباح، بغيت تكتب السكاية. يلاه بمن بغيتي تسكي؟ باغي نشكي براسي وبراسي عباد الله، باغي نشكي براسي من السحور حتى للفطور. قضية عندك صعيبة، خاصنا نكتبوا الماين الروس الكبار. تاش من الروس كبار؟ الروس الكبار اللي كاينين في ال abattoir مالك؟ هكاك اسيدي ما تكلفوش، خليه يكسب على خاطرو. وسيدي دخل سوق راسك، راه انا اللي عامر مشاكل ماشي انت. وما تقلقوش. ايه ما تقلقوش، راه اللي تقلق في رمضان وراه ما ديش ليه الصيام. إيه اللي تقلق في رمضان ما ديش ليه الصيام. ياك انا من قبيلة وانا واقف في الصف. ها وشو اللي هضرت؟ تكلمت؟ لا. ايوا صافي. ايه صافي. يلا سميتك. انا سميتي انا بجوجكم دقه واحدة بجوجكم. انا سميتي حميد. حميد خليل. يلا معنا مضاربين. انا مع راسي مضارب، مع راسي مضارب مع راسي تماما. كيف كتسكنوا؟ انا في حي محمد. حي محمدي. يلا زيد معنا مضارب. انت والله ما غتكتب شي كلمة، واش لاباس؟ لا الله يبارك فيك سيدي. هادو راه ماشي ديال الاحترام، راه انا الاول. شنو؟ يلا انا الاول. كلامنا منظور مفيد كاستقم، فعل واسم ثم حرف الكلم. قل لي كي جاك هذا اللحن؟ اش من ميزان هذا؟ والميزان والمهدي ونتقلب لي على ميزان عباد الله، راه غنبقاو بلا بيع بلا شراء. ونشوف هذيك الشباكيه راه حطيناها قدام المكي دابا يصوت فيها. شوف الله يخليك عروب، اش من شباكيه ولا شباكيه؟ اعطي الولد التقار، انت غادي تعوجو. بلا دابا التجارة في نظرك تعواج؟ ايه التجارة، التجارة بريئة منك. شوف اسيدي دابا عزا ندير انا، عزا ندير، قول لي عزا ندير. شوف الله يخليك سميها كيما بغيتي الا التجارة. ديما كنقولها لك يتقلق ديما. ها عباد الله، وانت راه انت اللي غتخرج لي عليه، سي انت والله زيد غتردوا لي مسخوط. اش من مسخوط؟ اسمح لي، المهدي ولد عنده موهبة، خاصها تسقل وخاصو عنده احساس وذوق فني خطير جدا. سي انتيا، لا انتم بجوج نيت، الا قابلتكم غنبقى بلا بيع بلا شراء. الله يعاونكم على الميزان اخويا. اسمع ما تبقاش في هادشي، قول معايا. يا رضا الوالدين يا فتح يا رزاق. الرزاق يا ربي. تبارك الله على السي عروب. الله يبارك فيك اخويا الموتشو. اجي اخويا عاوني الموتشو، اجي. واخا. اجي اخويا، اجي اجي. انا الدواقه، انا اللي كيبغيو شي حاجة مزيانه. اجيو تشوفوا عروب واجي تشوفوا البيع والشراء. انت بغيت نعرف واش خدام معايا ولا خدام معاهم؟ ايه خدام مع النفيسات اللي ضدي. اوه المكي، مالك اصاحبي مالك؟ شوف عروب راه كيعرف الاختصاص، فهمتي؟ وانا كنبيع غير الشباكيه، اما المخرقه غادي نخليها تيدير ليا شي تشكيله عبدو. السي محمد، بيع الشباكيه ولا بيع اللبويقه ولا بيع الشبيك اللبويك، هاتي انا ما كيهمنيش. انا خفرق عليك المتعلم ديالي. صاحبي بنادم حساد، خو ما عندوش روح التعاون على الوقت. السلام عليكم. عليكم السلام. شحال شباكيه؟ شوفي عروب ما كيهضرش ما كيتكلمش، عروب كاتب الثمن هنا، فهمتي؟ الا عندك شي عينين. مالك اخويا غير بشوية عليك كليتيني. مالا ما فيها باس الا تكلمتي ولا غتخدم بالحجر. انت مالك تتخوتي عليا تاتي، فهمتي؟ راه انت اللي قلقتيني. ايوا ما كاين باس، ما كاين باس. يلا بشحال الكيلو؟ 20. 20 ريال؟ لا 20 فرانك، 20 درهم. والدرهم كينطح الدرهم، فهمتي؟ 20 درهم؟ ومالك اخويا مصوبها بالعسل الحر 20 درهم. ولا عبد الله، ومصيبه هذه. شي انت 5 من بحالك ما يخليونيش نصوم. ومالك اخويا صايم بالجميل، عاد شوية برد برد. يلا دير واحد الرابعة نذوقوا بعدا ومن بعد يحل الله. لا حول ولا قوة الا بالله. الموتسو راه خذ هذاك الميزان واعطيني شي ميكا الله يحفظك. شنو هو؟ اش يعطيك؟ الميكا والميزان. وتحيد عليك هادشي، رد بالك ولا غنخرجوا عليك. انت مالك اصاحبي المكي؟ انت مالك على هاد الحسن اصاحبي مالك؟ انت تسحبني انا جارتك العزيزة. اعطيني شوية الملحة، اعطيني خميره، اعطيني شي بوكيه، ولا اعطيني شي طابة، ولا اعطيني شوية ديال باش نغسل الطاسل. شو بارك الله فيك، هذا راه البيع وشرا وكل يعول على راسه. عطية عطية المعلم، عطية. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. عطية يا سيدي، عطية. ها هكا. بشوية تتغوت عليا مالك، زعما ما عرفتش غتعطيني. اعطيه ولا كان غدا راه ما نعرفكش. عطية. ساعة ناخذ دابا وغدا حلال حلال. مالك اصاحبي مالي على حسن. شحال قيدتي تما؟ المرأة اجي نعبر لك. المكي. صبحنا على الله. شحال قلتي كاين تما؟ 6000 ريال يحسب. ها هي. المكي. شوف هذاك شنو ولا بكل تواضع، انا راه ما يفرق، راه صايم. هذيك التاره ديالك راه معدية في التعليقه. انت مالك مرمدن ولا مالك؟ مرمدن مرمدن. يلاه. سبحان الله شحال نيتك ناقصه. اللهم قدرت يا ربي، اللهم اني صائم، اللهم اني صائم، اللهم اني صائم. ايوا سيدي ماما عارضه عليكم في العشية باش تفطروا عندها. باش ايه؟ ايه ايه كيف؟ بكل تواضع ايش قلت لك؟ قلت لك إيه؟ ماما العزيزة عارضه عليكم في العشية باش تجيو تفطروا عندها الناقة. ايوا انا عارض عليك. انا جيت. ايه؟ ياسمينة. نعم. حتى انا نجي مع المعلم. انت والمكي وعروب وقاسم وكل شي غيجيو عندنا. يا حبيبي. معلم راه ما صيناش. ايه والمعلم ودابا شحال الساعة؟ ولاش كتهبل؟ ايه؟ مالك خدام معايا بالساعة؟ انا وليدي ابا عروب، ها الحرفة تبدلات عاوتاني. ها وراه كل وقت ووقته. ياه. وكل موسم والحرفه ديالو، فهمتي؟ وإيه. هي انت دابا في موسم الصيف غدير ليا قربه فيها الشاربه باردة وقربه اخرى فيها الدوش، هنا تخلص وهنا تخلص. اي اي. هذا السي فؤاد معلم جمع رمضان. زم درقومك انت يا تربح عمرك ما قابلك. تبع جماعة رمضانو عاجي ودير حناك ديال الغجاط، وتا هو بقى قلت النعاس هذا النهار كامل وخابطه. تا هو اش من صيام بعدا دايز ليا، اش من صيام؟ الناقة شات بنادم اللي قدامك. اي. هذا راه صايم من البارح والله السحور ما داقو قنوس. السلام عليكم. وعليكم السلام. مسؤول عليه حد الموتشو؟ لا سي قاسم، غير العزيزة قالت لك راك تنعرض اليوم العدة للفطور. اش كتقول؟ عارضه عليك. شاد البساله، زعما انا متطفل، ما عندي لا حباب لا صحاب عندهم نفطر، ما عندي فلوس باش نفطر، وزايدون الا بغاتني نشرفها بالحضور ديالي كيخصها تقولها بفمها. اييه. او على الاقل تصيفط لي فؤاد راجل يقولها ليا ولا الناس المكي. اييه كلامك على صواب السي محمد. هاد المقامة هاد الشخصية امشي طرد على اللذيذة. لا مالك اخويا تشيط، مالك تطيح من شجرة. قولها ليه. شوف اخويا هذا راه شهر رمضان، شهر الصقام، شهر الكرم. معلوم. انما هو انا عارض عليك السيد. وسيدي بارك الله فيك. ايوا نخلي هاد المقامات شخصية تضيع طلع هاد اللذيذة حرام ودي حرام. إيه. انما هو انا وسي الموتى وتا احنا اللي راه مبرعين. لا قول لي فين ال rendez-vous؟ نتلاقاو مع المغرب، عيود المغرب نتلاقاو في الصالون عند العزيزة. اسمع الا باقي تفلع اليوم الخصوص، نعم. بالنهار في رمضان ما عمرك لا باقي تتكلم، ما عمرك ما باقي تتصل عليا. التسامح. ها دابا غتندمني علاش انا تواضعت معاكم يا وجه النحس. شوف يا وجه اللويل. بكل تواضع يدي الحسنة ما يطلع باس. يلا زعما داك البغرير غادي يقدني صافي. الله يجعل البركة. انا كنحيني ديما كبيرة صافي. البيض البيض بلاتي البيض حشومه يتحط ناقص. دجاج الكبور موتشو عروب عبدو بوغابه هذاك ياسمينه ياقوته ديالي انا بلا جميسه. يلا شوف الحريره. انا طابت ليا غير الحريره راه مزيان. باقي القهوة والحليب باقي ليا كلشي. ويلي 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 انا ما جاني نصيفط ياقوتة اليوم. حريرتي راه بنينه كتعجب الناس. ندوقها بعدا. طلعت واعرة واعرة. ويلي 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 عطوني لبسة الرشيد. ديما كطراني هادي ديما كطراني. ويلي ويلي دابا شنو هذا النهار ردو؟ يا ربي تسمح لي يا ربي. كاين بزاف ديال الامورات هادشي هذا. نهار الله يرزق السلامة مجبد. ما نتمناش النهار الاول كيكون قاصح ودير كبوت. اسي بوهم راه قاصح على الجيب، رمضان راه كيبغي السير. سويه الصبر سويه الصبر كلشي دايس. شوف انا اليوم تحكمت من السكاية، سي مخاصم مع راسو، سي مخاصم مع الزيران، سي مخاصم مع مرتو، لا حول ولا قوة الا بالله. وعيب الله تا هو رمضان اش دار ليهم. والله يبقبق ستر وصافي. وقلت العقل اخويا المكي الله يهدي ما خلق وصافي. عطا الله يهديك فؤاد، قال لك قلت العقل ترى قلت البيقه. وبنادم اعطي شوية ديال الفلوس وتشوف واش غادي باقي يدير الصداع ولا يتضارب. اخوان الله يخليكم فهموني، رمضان ديال الرحمة، كيبغي الانسان يكون في قلبه الرحمة. لا ويكون سخي ويخلص دينه باش الله سبحانه وتعالى يثبت ليه الاجر ديالو. اييه. حتى شحال كيقواو الاولياء في هذا رمضان. اييه المعلم، الانسان هو اللي يخلص دينه. تماما. ايوا شوف شحال كيتسالك المعلم ديالي تاع الفلوس، شحال كتسالو المعلم؟ شاد بساله شاد بساله، لكل مقام مقام. واش حنا دابا بلاصة الحساب يا وجه النحس؟ يلا سيدي يلا بسم الله، يلا تدخل، يلا يا سيدي يلا بسم الله يلا. فين؟ سمعوا سمعوا، اليوم غادي نكون صعلوك. يلا سيادنا يا كنت. يا تيوريهم لينا فين هما طريقهم. اييه المعلم، انا نعاك انايا. فطور زين هذا معكم يا وجوه النحس. واش هذا عباد الله الزهر؟ واش الفطور نزيدوه على السحور؟